بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم معهم رحمة من عندنا وذكرى بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. بارك الله فيك. جزاك خیر عطا فرماوے دوستو. وزكريا إذ نادى
وزكريا बहुत पैसे जो बात भी ज़्यादा टाइम وأنت خير الوارثين فاستجبنا له وزكريا إذ نادى ربه فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه فاستجبنا له فاستجبنا له فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى الله ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا اليتيم فلا تقهر وأما
الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين जी बस ये मुका गिनूम अंदर स्टेज पे बैठो अंदर नाल अंदर बैठो अंदर اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم